السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بصحة وسلامة. اليوم عندي تسليك خطين، واحد مصباح انارة وبلك switch هنا. هسه تعال شوف العمل، والعمل هو قديم بس هم جاي يعمرون بالبيت وصابغينه والتأسيس مالته ظاهري، فخليك وياي تعال شوف. شباب، انا هنا سويت، راح اخلي هنا box ثنائي، صبغته، شوفوا اسود طافي، وهاي القوطية مال الصبغ. هنا شو يريدون؟ يريدون خاط هنا، يريدون globe، فهم كانوا شنينه هنا مسلكينه، هم مخلين هاي النقطة، باعوا لها، هاي هم النقطة والوايرات باعوا لها. هاي قلت لهم شغلة ما تصير، فانا راح اشتغلها لهم. هاي جبت لهم دقمة راح اخليها لل globe، وال plug switch هناك اخليه شباب، ومنا يتسلك، باعوا له، منا يتسلك واصعده مسطرة واجيبه وانزله لهنا، عرفتوا؟ ماشي شباب، فخليكم من اشتغله واكمل وهم راح اصوره. وصلنا وياكم هنا، هسه شدينا المسطرة، باعوا لها على حسب الوصول من الساعة. قلنا لكم هاي بعدنا يريد لها ترتيب حتى تشوفوها قدامكم. هذا قدامكم هناني لين كان مخربط، داقين كليبسات و wire ظاهري، هذا هو، شوفوا شلون wire ظاهري، فراح اركبه بالمسطرة على حسب الاصول. وهنا نجيكم نشد الغراض وشوفوا ال box صبغته off white قدامكم، فخليكم ان شاء الله نكمل. واو، هسه هنا رجعنا ال wire نفسه، بدال ما كان ظاهري خليناه الى مسطرة على حسب الاصول، وهسه راح نوصل هنا ونشد. شد ابو هاشم، شد حبيبي. هذا وياكم اخوي صادق اليوم موجود هنا، شوفوا هو جاي يشدن وياي لين انا بوحدي ما الحق. لا، هاي مال هاي الصفحة افتحها عادي على حسب الاصول، فركبهم على حسب الاصول. ايد الزايد مالتهم تاخذ دياز زايد. شباب شوفوا كان هو ال wire ظاهري، انتم بعدين تشوفون الفيديو وتشوفون التصوير مالته. بعد عندك هاي هنا مالت النزال، كمل لي اياها. فخليكم ويانا من نكمل الفيديو ونشد لكم البلك سويتشات، وان شاء الله بعد عندنا ربط تكملة وياه. ماشي.